صباح الخير، نهاركم مبروك الزول. أنا متواجدين اليوم في منزل الفقيد والمرحوم. نحب نقولوا اولا نعظموا الاجر لكل العائله تاع الفقيد. حقيقه يعني البارح سمعت بالخبر هذا، والله يعني كاننا ولينا يتامى مره اخرى. يعني حاجه يعني قاستنا كثير، ولكن هذا الرجل هذا في الحقيقه، هذا الفقيد راهو تاريخ تاع نضال طويل، تاريخ التحرير وتاريخ كذلك تاع الكرامه. عاش ثوره التحرير وعاش ثوره الكرامه. في احد اللقاءات يقول لي الحمد لله اللي ربي يطول له العمر باش يشهد ثوره فبراير. يعني حاجه كبيره. ظلم كثير هذا الانسان هذا، ظلم، ولكن حسبي الله ونعم الوكيل. لا نزيد لك، نروح ابعد من ذلك. اللي ظلموه راحوا في المزبله التاريخ، ولكن هو راهو دخل التاريخ من الباب الواسع. هذا هو حنا هذا الانسان الفقيد فهو عبره لنا، عبره وقدوه لنا والاجيال الجايه. فالتاريخ يسجل له بان عمره ما حبس النضال، فالنضال كان مستمر، نضال منذ حرب التحرير الى اخر يعني نفس. الحمد لله اللي قدر يعني يعيش هذه الصحوه تاع الشعب هذه. وان شاء الله الجميع يفهم بان لازم نواصلوا النضال، ولازم نمشيو على خط سير تاع فقيدنا. ان شاء الله ربي يرحمه، ان شاء الله ربي يغفر له ويرحمه ويكون مأواه ان شاء الله الجنه. حنا نطلبوا له برك، يعني نجمعوا كل ندعيوا له بالرحمه. وهذا هو الانسان لما يلحق في هذا ندعيوا له بالرحمه، ربي يرحمه ان شاء الله. على عهدهم باقون بربي ان شاء الله. دوله مدنيه عسكريه. ربي يتقبل اجركم كامل. الله اجركم كلكم. تحيه الجزائر. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يرقصنا بزاف. على بالك قاسنا بزاف. لا لان هذا كان تصريح نتاع اسماعيل بالماس حول الفقيد الاخضر بورقعه. انا محتاجينه بالفعل. والله العظيم غير كارثه، والله العظيم غير حسيناها. خلنا بصايع حركه تستمر سلميه ان شاء الله اكدت عليها ان شاء الله. احنا نواصلوا لابد المواصله ان شاء الله يا رب. يعني هذا هو اذا حبينا نقضوا الجزائر هذه، نقضوا البلاد، ما بقاش بقى لنا غير النضال سلمي على كل حال. حنا ما راناش دعوه، يعني انا خرجنا باش نبنيو، ما خرجناش باش نكسروا ونهدموا. ولكن لازم الشعب الكل يفهم بان ما نقدروش نغيروا اذا ما تكونش الصحوه مستمره وهذا النضال يكون مستمر. فنظن بان الجميع فهم اذا هذا النظام يبقى فرانا رايحين كارثه. رانا رايحين، اذا هذا النظام يبقى رانا رايحين كارثه. وبالتالي فلا بد من التغيير، والتغيير ما يجيش هكذا كما التغيير يجي بالنضال، يجي بالصحوه، يجي بالوعي، يجي ولكن لازم نخرجوا من الانانيه كذلك. الانانيه ما تبنيش، الانانيه ما تبنيش وما تغيرش. فاحنا رانا نشوفوا بان الانانيه يطغات، كل واحد يخمم على نفسه، كل واحد يخمم على جيبه، كل واحد يخمم على المصالح تاعو. لا، هذا ما تبني لا مجتمع، ما تبنيش دوله، وما تقدرش تبني يعني التغيير. فنظن بان اذا نخرجوا من الانانيه تاعنا هذه، كل واحد غير ليه لا، هذا قلناها وقلتها عده مرات. فلا بد نخرجوا من الامر هذا ونروحوا الى النضال الحقيقي. يعني لازم الثوره نواصلوها، ما كانش بحسب الجمهوريه غير اللي كواتو.
لا اذا حبينا ننقذوا البلاد واذا حبينا يعني نخليو حاجه لاولادنا فنظن بان يلزم نستمروا يلزم نواصلوا ولادنا ان شاء الله يا ربي. والجزائر تستاهل. الجزائر تستاهل لما تشوف فقيد كما العمي الخضر الله يرحمه حياته كل سب لها البلاد هذه وسب لها فنظن وعلاش ما نديروش كيما هو ولا احنا واش نكملوا كيما هو وين رانا رايحين وين هذا هو المشكل. لم يرد لا جاه ولا مال ولا منصب. بالطبع لا يريد هو ما قبلوش احنا ما قبلوش نخدموا مع هاد الناس هادو ما قبلوش نخدموا في النظام هذا ما نقدروا نديروا حتى شيء معاهم ما تقدرش تخدم في نظام وين ساعد الفساد وربى الفساد وكون الفساد وخلق الفساد ما نقدروش نمشيو معاه. هذا نظام فاسد. هذا نظام فاسد ماشي احنا اللي قلناه هما اللي قالوه راهم فتحوا روحهم هما اللي فتحوا روحهم وبالتالي فغير ممكن تروح تخدم مع الجماعه هذو غير ممكن فلازم التغيير لابد من التغيير. ماذا بينا نخدموا البلاد هذه كاين بزاف اللي يلومون يقول لك علاش ما تروحش ويش تروح هذا ما كانش شرف اكبر من خدمه الشعب وخدمه البلاد ولكن انا قلتها خدمه الشعب هما هاد الناس اللي قبلوا المناصب باش يخدموا النظام انا قلت لهم ولينا نخدموا الشعب. هذا هو الفرق. لما نخرجوا من هذا الفرق هذا لما نفهموا بان المسؤول يجي باش يخدم الشعب تما نبنيوها. ولكن اذا مازال يقعدوا في هذا التفكير هذا يعني كل واحد يجي باش يخدم سياده اللي جابوه يخدم النظام هذا ما تديناش الخير. راك شوف وين رحنا. لا هذا غير مقبول ولكن فيها خير ان شاء الله. ان شاء الله بربي ان شاء الله. هذا شعب مليح. دونك هذا نقاش على هامش على هامش الانتظار للجنازة لأنه نمد معلومة أنه الجنازة رايحة تكون ليست بعد الظهر وإنما بعد العصر. هذه آخر المعلومة. دونك ربما الناس اللي ما كانوش قادرين يجوا في الظهر قادرين يجوا في العصر. يعني اذا بداوا من التحليل من الانتخابات الاخيره تاع الدستور نفهموا بان دونك المفكر اسماعيل الماصي يواصل لا ماشين تاع الافراد نقصت ماشي حبست نقصت ما خدمتش كما موالفه بيتيت سي ان سين بالك هذه رساله لان نشوفوا بان حتى الفوق حتى الاطارات يعني المسؤولين الفوق ما همش عاجبهم الحال. يعني كاين عندنا ناس فاميليا اللي راهم في القيادات الفوق اللي ما عجبهمش الحال راهم يشوفوا بلي البلاد راهي رايحه وبالتالي فممكن هذا سي ان سينيال. ولكن التغيير يبدا بالمؤسسه القويه. يعني التغيير يبدا في الجيش في مؤسسه الجيش حبينا ولا هذا هو يعني لا كيفاش يقولوا لا كولون فيرتيبرال تاع النظام سي لانستيتيوشن ميليتير. حنا شفنا بان هناك تغييرات ولكن يا يو دي جينيرو كي سون اون بريزون. كاين جنرالات في السجون جنرالات اللي مهربوا. اذا هناك هاد الجنرالات يعني قيادات عاليه هذا يعني بان هناك مشكل كبير في المؤسسه العسكريه. ماشي احنا اللي قلنا هم اللي راهم يديروا هذا الشيء ولا هم يديهم الحباس. دونك هناك مشكل في المؤسسه العسكريه. اذا هذه المؤسسه يبدا تفهم بالك راهي يبدا تفهم بان لازم نروحوا التغيير. ممكن هذه التغييرات اللي راهي داخل المؤسسه هذه بالك راهي رايحه ترافقنا في التغيير اللي حبينا احنا ما حبيناش الترقيع حبينا التغيير حبينا القطيعه اون فو لا رupture. هذا هو عندنا الشيء الفاسد لازم يتنحى ما نقدروش اون بو با كومبوزي افيك. دونك نشوفوا بان هناك تغييرات اذا هناك نوايا صادقه. اذا رانا كما نشوفوها فهمنا بان هناك قيادات شابه في الجيش اللي حبت تغير من اجل انقاذ البلد حنا ماذا بينا ترافقنا في التغيير الحقيقي من اجل القطيعه. اذا ما كانش تغيير في العصب في لا كولون فيرتيبرال يعني تاع النظام ما يكونش تغيير باش نفهموا مليح. يعني هذا سي لا كولون فيرتيبرال لانستيتيوشن ميليتير سي لا كولون فيرتيبرال. هذا هو اذا بداوا التغيير وفهموا بان لازم التغيير وفهموا بان النظام لازم يروح وفهموا بان باش يروح النظام لازم هما يبداهم يتغيروا لداخل. فنظن بان رانا رايحين في تاريخ سليم في تاريخ صحيح. اذا راهم يرقعوا مازال يرقعوا وقاعدين في الترقيع فنظن بان راهم فاهمين وحنا فاهمين بلي البلاد راح تريب. انا قلت لهم رابط صافي لونطون لان ماشي راح تريب انا قلت رابط. وعلاش قلت رابط؟
كانوا يقولوا لي راك متشائم، راك متشائم. قلت لهم مانيش متشائم، راني واقعي. لما عندك بلاد وكل ومستقبل تاع اجيال ومستقبل تاع اولادك مرتبطه بسعر البترول، كي يطلع راك مليح، كي يهبط راك تبكي. هذا هو الخطر، هذا هو الخطر. هنا اللي رابط البلاد. لما بلاد كيما الجزائر، بلاد قاره كيما الجزائر تعتمد على سعر البترول، فهذا هو الخطر. سي سا لا كريز، هذه هي الازمه. دونك ما تجيش تقول لي اليوم، احنا قلناها صافي دي زاني، اليوم راهي تريب. انا هذا كي تقول لي تريب هي خير كيلكو بار، لان لما تريب واش يبقى ابري؟ سي لا كونستركسيون. اي دونك هذا هو ولكن يا جماعه راهم واعترفوا عده مرات، هما يعترفوا بان رابط وريبوها وما همش قادرين باش يسيروا البلاد. وكاين شعب اللي قادر، عندنا شعب. وقلنا بلي الجزائر ما تبنيهاش بدون جزائريين، ما تبنيهاش. حنا ينوزون انيوري. قبل الاستقلال لقاو الشعب قال لك يا شعب روح تعاوننا باش نخرجوا المستعمر. كي جا الشعب هذا، كي جا الشعب باش يخرج لنا، كي دينا الاستقلال قالوا يا شعب ادخل الدار، حنا دوكا نسيروها. ايه سيرتوها. اسمح لي، حبيت نسقسيك نعطيك سؤال يعني. تفضل. علاش راهم يخدموا غير في الميدان تاع الدساتير؟ هذه اللي ما فهمتهاش انا. علاش ما يروحوش يخدمونا شويه في العداله، هي اللي تضمن الدساتير؟ لا، هذا سؤال مليح، ولكن في نفس الوقت راك تعرف الجواب. لماذا؟ لان هذه المؤسسات منها العداله الى اخره هي ادوات بين ايدي النظام، يستعملها كي يحب ويطفيها كي يحب. راك او الفقيد راهو احد اللي فيكتيم، راهو ضحيه هاد العداله هذه تاع الفاسده تاع العصابه. وبالتالي فراهي ادوات. حنا قلنا في الدوله الجديده، في الجزائر الجديده، قلنا دولة القانون، نبنيوها بدولة القانون، يعني العدالة تكون مستقلة، ماشي بالتليفون، ماشي بالتليفون يا جماعة. إيه هذا هو. دونك لازم نروحوا إلى هذا لو سيناريو هذا. الجزائر الجديدة تاعنا ماشي تاعهم، اللي حبيناها احنا، حبيناها دولة القانون بمؤسسات مستقلة. لا جوستيس دوت اتر انديبوندونت. هذا هو. هما ما يقدروش حاليا، ما يقدروش، لأنهم منذ الاستقلال وهي أداة ما بين أيدي السلطة. وبالتالي فنظن بأن حان الوقت، لأن الشعب ترقى، الشعب تطور. أنا الشعب اللي شفت في 22 فبراير هو شعب كبير، ماشي لاعب. ما رانيش نهضر، انا مانيش تاع لي زيليكسيون، ما سحقش لي زيليكسيون. هذا حق، هذا واقع. شعب كبير، شعب جزائري، شعب كبير، حبه من حبه، كره من كره. حنا ما قبلوش الاستعباد، حنا نحبوا الكرامه، حنا الناس تاع عزه وكرامه. نموت بالجوع، ناكل الحجر ولكن كرامه. هذا هو لاسكون. هذه هي الرساله. وربي يرحم شعب كبير ماشي. استاذ برك تعليقكم. ما يحبوش العائله. لا تعليقكم على الرساله اللي كشفها بورقعه قبل. تحب الحقيقه؟ انا جيت له، عرضني الفقيد، عرضني هنا باش شربنا قهوه باش نتكلم على الرساله هذه. قلت له راك تتكلم مع انسان اللي فقد كل الثقه من السلطه هذه، فاقد ثقه بالملموس. انا رحت الحوار زقاولي وقالوا لي انت ويحبوك وانت وناخذوا الجزائر، نقولوا البلاد الى اخره. جماعه يقول لك نعم الشهره تاع الحراك، وجماعه 3 ايام ومن بعد منها قائد الاركان السابق الله يرحمه يقول لك لا. يعني ما كانش الكلمه، ما عندهمش هذه الامور هذه. وبالتالي انا ما نقدرش نثق في هاد الناس هذو، وما نقدرش نثق في الناس اللي بعثوهم اللي جاوا عند عمي الخضر. وبالتالي فالرساله هذيك تكلمنا مع الفقيد وقلنا يعني ما كانش شروط اللي ترافق هذا النوع من المبادرات. انا من الناس اللي تامن بان كل مخرج من الازمه يجي بالحوار وبالمشاورات وبالنيغوسياسيون الى اخره، ولكن لازم تكون نيه صادقه، لازم توضع لي المناخ السياسي الملائم. ما تقوليش نروح نتحاوروا وتدي خوتنا للحبس، ما تقوليش نروح نتحاوروا وتغلق عليا يعني بالعنف الى اخره، تستعمل العنف، تستعمل الحقره وتستعمل العداله باش تدي لي ولادنا للحبس. لا، ما قبلناش هادشي. وبالتالي حنا الناس تاع حوار، لان حابين البلاد هذه، نحبوا البلاد. ما راناش خارجين باش نخرجوا ونقعدوا غير نخرجوا ولا نهضروا. لا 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 لا، انا ما راناش كل جماعه وكل يعني. ولكن حنا حبينا القطيعه. اليوم اذا تجي نيغوسي باش تروح نهائيا
مرحبا، ولا جيت تنيغوسي معايا باش تسير معايا، انا ما نمسيش معاك، انا ما نقبلش، ما قبلتهاش وما قبلهاش وما نزيدش نقبلها، وما نروحوش لهاد الناس. هذا هو. فوالا بارك الله فيك. انا ما تخدمش بيا، ما تخدمش بيا وما تخدمش بينا، هذا هو. اذا هناك نوايا صادقه حنا مستعدين للذهاب الى طاوله المفاوضات من اجل انقاذ الجزائر ومن اجل الذهاب الى بناء جزائر جديده، جزائر تاع الحريات الحقيقيه. ولكن اذا حبوا يتلاعبوا معنا ويبعثوا لنا مرسول اللي فقد كل مصداقيه، حنا ما نقبلوش هادشي، هذا هو. شكرا استاذ. كاين نقطة واش نقدروا نواجهوا خاوتنا مساكن اللي راهم يتخبطوا وحدهم، يحبوا يخرجوا عندهم غيره، ما صابوا لا نخبه، ما صابوا حتى واحد يحميهم، صبحوا اليوم يعتقلوا فينا، صبحوا يجيو لينا حتى لديارنا، صبح فيها التخوين. لازم هذه اسمح لي نهضروا، حنا رانا فكينا وعلى بالنا واش كاين، ما بقاش حاجه تخبى. لازم يعني كما نقولوا حنايا دوك المواطن اللي عنده غيره على البلاد وحاب يخرج، لازم الناس تاع الوعي تخرج تعطي لهم وعي، لان هم يصيدوا فينا كيف في الفيلاجات، ارواح انت ولا واحد تكلم عليهم ولا واحد زعزع عليهم. لا نعطي لك هذا واش راك انت وصل لك ليك انت والجماعه كاع الخوت وصل لنا الكل. سمعت رانا الكل في حريه مؤقته. سمعت كلنا اللي يتحرك، انا نروح عندي تصيب بزوج سيارات وكل هكذا، رانا اللي يتحرك يروح. هذا هو النضال، هذا هو النضال. درك انا عارفين، انا جيت تقول لي درك غدوه يديروني الحبس ولا يقتلوني ولا تقول جيت انا على بالي واش ينتظر. هذا هو على بالي واش يستنى. انا قابل هذا الشيء. اسم النصيحه لهاد الناس، هذه النصيحه لهاد الناس كيف حنا رانا نزيد لك شيء اكبر سلاح هو الصبر. ربي عطانا قوه كبيره. الصبر يفوت الباسيون. السلميه سلاح كبير. حنا اذا اخترنا السلميه ماهوش فشل ولا خوف، رانا ملايين شكون يخوفنا، ولكن اخترنا السلميه كسلاح من اجل التغيير، وبالتالي فهذا ماهوش ضعف من عندنا. لا راهم غالطين اذا هما عم بالهم ضعف، ولكن لا، السلميه سلاح من اجل التغيير. حنا خيرناه، سمعت، حنا خيرناه لان خرجنا باش نبنيو. هذا هو الفرق بينهم وبيننا. دونك انا نقول الجماعه اللي راهم يعني راهم يديروا لهم هذا الشيء، هذا الباطل، هذا كان منتظر ولكن لازم يتحلوا بالصبر وثقه في الله، ثقه في الله، لان راهم خلق. والسكوت الرهيب هذا انت عنده لا والله راك غلط، والله هي النخبه ما راهي كاين نخبه. هذا اللي قالك ساكت، اسمع لي. لا شوف، انا هذا الكلام هذا قلته قبل 22 فبراير، قلت وراهي النخبه قبل 22 فبراير، قلت وراهي النخبه. انا كانوا جماعه يحبسوني في الشارع يقولوا لي بارك الله فيك في الحصه هذيك، بارك الله فيك، وكي نقول له وشكون انت يقول لي استاذ جامعي، نقول له روح كاين حصه ولا هو يقول لي لا واش كاين هو الخبزه. قلت له وانا عندي القناين في الدار، شفت له. ولكن ان شاء الله هذه الثوره هذه اي وحدتنا وما زالت وحدنا وما زالت قوينا. انا شوف، انا ربي نامن به بقناعه. بارك الله. انا نامن به. وعلاش نامن به؟ ماشي باسكو باباوي مسلمين انا مسلم، لا، انا بقناعه نامن به باسكو راهو معانا. سمعت، راهو معانا والله ما يخلينا. الشعب إذا يوما أراد الحياة فلا بد فشوف ننتصر، رانا رايحين ننتصر ربي، ولكن شويه صبر. لازم نعرفوا كذلك بلي سي ان لون بروسيسوس. هذه الثوره والحريه والانتقال الى بناء جزائر اخرى الى اخره ما تجيش في عام ولا كلكو لا، سي ان لون بروسيسوس. يا جماعه حنا رانا ما راناش نضربوا مع تبون ولا شنقريحه، رانا نضربوا مع بقايا التاريخ. حنا le règlement du problème algérien لازم نروحوا بدي كونيكسيون هيستوريك، راهي في العمق. هناك جذور تاريخيه في هذه المشكلات. دونك لازم نعرفوا كيفاش نسيروا الامر هذه، نعرفوا كيفاش نسيروا هذه الثوره هذه، وباش تعرف باش تروح باش تعطي لو بون ميديكامون، لو بون تريتمون، يفو فير لو بون دياغنوستيك. هذاك الدياغنوستيك السطحي، التشخيص السطحي، قال نضرب مع تشنقريحه ولا نضرب مع تبون ولا، هذا خطا. انا راهي
دونك يفو كونيتر المشكل الحقيقي باش نعرفوا نحطوا لو فيريتابل تريتمون لو بون تريتمون. دونك لازم نصبروا، وانا نتفاهم مع الجماعه. حاب يقول يا جماعه الثوره تاعنا سلميه مستمره، ما راناش حابسين باذن الله. الصبر والثبات سوف ياتي النصر ان شاء الله. الله اعلم. استاذنا الفاضل ربي يحفظك ان شاء الله. جماعين يا جماعه يظهر لي باللي هذه راهي ثوره شعبيه، والثوره نظن باللي محتاجه للتضحيات. يكفينا البكاء على الاطلال، سنسير حتى يحدث التغيير. بارك الله. انتهينا يا جماعه، ربي يحفظكم ان شاء الله. دولة مدنية ماشي عسكرية. دولة مدنية ماشي عسكرية. لازم فرنسا تروح باذن الله، بربي سبب باذن الله. Voilà, donc c'était un débat inopiné, un débat inattendu, induit donc par la présence de Smaïl Almas. Et voilà, donc on va essayer encore de donner de... Bon, Anna Oustad Salam. Dis-moi, petite déclaration sur l'Akhdar. Donc, notre avocat et ami Chour. Donc, اليوم on vient de perdre un grand homme. Un homme qui est, on vient de perdre un grand homme, un homme qui est resté intransigeant sur ses principes et qui n'a pas changé les pressions malgré les intimidations. Il était l'espoir pour nous. Il était l'espoir pour nous. Il était très proche des avocats. Il était très proche bien sûr du peuple, mais surtout il était très proche de nous. Il était très proche de nous. Donc un homme pareil, on doit prendre sa vie. Il n'avait pas cessé de remobiliser, de nous encourager à chaque fois qu'il voyait un certain relâchement. Donc il tenait à ce que la lutte continue, il tenait à ce que le Hirak continue. On doit continuer. Le seul hommage qu'on peut lui rendre, à Bourga Allah yarhamou, ou à Aït Ahmed Allah yarhamouhum kاع ويوسع عليهم, c'est de continuer la lutte, c'est de continuer le Hirak. Aujourd'hui nous sommes tristes, mais je sais que demain ce sera notre jour. On va se reprendre et on va rien lâcher. C'est une obligation et c'est un devoir. Merci beaucoup, maître. Voilà, donc c'est un peu l'ambiance en ce moment, donc en attendant les obsèques du Moudjahid al-Khdar Bourga. On va essayer de trouver d'autres personnalités, notre personnalité anonyme pour Salama, ça va? Bien. Une petite déclaration pour Radio M. Radio FM, yeah. Radio M, Radio M. Radio M, Radio M. الله يرحمه، حنا نطلبوا الرحمه وصبر لا فامي تاعو كاع لي بروش تاعو، لا فامي تاعو سوا تاع لافاس، لا فامي تاعو ولادو الاخر كاع لي بروش تاعو، ولا فامي تاعو في الجزائر ولا في الافريك دو نور كاع، ولا في فلسطين، ولا هذا الراجل هذا راجل كبير الله يرحمه. هذا دار الثوره الاولى 54 و60 وبقاو فيا المجاهدين الابرار، الثوره الجزائريه باش تكون الجزائر تاع الحريه تاع الديمقراطيه.
تاع العداله الاجتماعيه، تاع حقوق الانسان، كان مبادئ كبار عنده، ودار الحباس في الستينات السبعينات، تأسس لفافاس مع حسين أحمد مع مجدد الأبرار على باش يكون مجلس تأسيسي السيد في الجزائر، باش الجزائريين يعيشوا حرين في بلادهم. هذا ما جبدش روحه من الشعب، بقى مع الشعب، الشام يوخر من الشعب. 22 فبراير كان مع الشعب، كان في المسيرات، كان معنا كل اجتماع اللي نديروه عيط يجي. كنا في الباطمه 17 مايو قدام جامع الرحمن، خرجوا في ما بديدوش مراد. ترجع فيار المرة الثانية تاع 22 فبراير خرج الاستعمار الفرنسي، وباش خرج باش الديكتاتورية تطيح في الجزائر، باش يكون بديل ديمقراطي، بقى في المبادئ تاعو مع شعب الجزائر. وكذا يعني الباركور تاعو الله يرحمه. قليل في العالم قليل الرجال الباركور تاعو يهضر عليه، الباركور تاعو يهضر قليل الرجال كيما هكذا، قليل. السي الحسين نهار مات الله يرحمه في الشرا تاعو جاو من كل بلاص، من المغرب، من تونس، من ليبيا، من موريتانيا، من الخارج، الجزائريين بما بكل قوة، لأن هذا أوفياء للحركة الوطنية، أوفياء للثورة الجزائرية، أوفياء للصمام، أوفياء لأول نوفمبر، أوفياء المناضلين تاع 63 الله يرحمهم، الشهداء كاع أوفياء. هذا رجال، هذا اللي قلت قليل منهم. وكان ثاني في المبادئ تاعو على حقوق المصير تاع الشعوب، كان مع الفلسطينيين، كان يروح لمصر، يروح الأردن، يروح لبنان، يروح لتونس، يروح ويكافح مع مناضلين في العالم، يعني باش على الحقوق تاع الشعوب. هذا هو الراجل الله يرحمه. الله يرحمه. ميرسي بوكو. Donc c'était كان معنا سعيد العسكري du FFS, donc qui a tenu à exprimer donc un point de vue, son avis sur le militant, sur en évoquant donc le parcours du militant, ses engagements, son abnégation, son sens du devoir, son sens aigu du devoir. Voilà. Donc bien sûr. المرة اللي فاتت سلام. الجامع ساند كما خلا وصايه، هذا كما قلنا السيد كاين التوصيليه والله يرحمه. عمي زاهر دابا حتى بتي عمر راهو هنا. دونك اليوم عناصر تاع الحراك حاضرين بقوه، بون اللي قدروا يجوا لانه يسلمك. قدرت على كل حال تجي، لانه فيه دائما صعوبات تاع التنقل، صعوبات تاع وكذلك حتى القضيه نتاع قضيه صحيه، لانه ما تسمحش انه يكون غاشي كبير، انه يكون حضور مكثف.
هذه الظروف دونك المتأزمة والظروف الصحية المتأزمة. فوالا دونك ça donc احنا قلنا لهم هم داروا واحد جوج ولا ثلاثه. معليش انت شكون تقول؟ انا مبروقيه ليا. ها؟ ايه هذا نبلغوا الناس باللي هذه الاشاعه اللي انطلقت حول المجاهد ربي يطول في عمره السي محمد بوسماحه المدعو موحى البرواقي على قيد الحياه يرزق وراهو في داره لاباس عليه، وهذه الاشاعات رانا نكذبوها. والسلام عليكم. صحيح. دونك فيه تكذيب لإشاعة حول وفاة المجاهد بوسماحة. بون بتحفظ على كل حال، لأنه الناس اللي على كل حال اللي شوف برك باه ناكدوا باسكو على بالك رانا اون ديريكت دونك يعني الخبر الرسمي سي محمد بوسماحه المدعو موحى البرواقي حي يرزق، وهذه اشاعه. هو رفيق درب الجهاد تاع الاخ الحاج سي الخضر بورقعه، وراهو حي، واتصلنا درك مع العائله نتاعو راهو في لاباس عليه. Voilà, donc il y a un démenti sur le supposé décès نتاع المجاهد بوسماحة من البرواقية، اللي على حسب يعني des témoins donc qui ont eu à le contacter, qui ont eu aussi à contacter sa famille et qui affirment qu'il est bien vivant et donc que ce n'était qu'une rumeur. سلامة. صباح. وفي لدينه وفي لوطنه. هذا هو الفرق. شكرا. السلام عليكم. Voilà, donc là c'était Ali Benflis qui est venu présenter ses condoléances à la famille du défunt. خضر بورقعة رحمة الله عليه هو من كبراء الجزائر، مجاهد، وهو شاب أعطى حياته للجزائر في جبال الجزائر من أجل استقلال الجزائر، وعاش في الاستقلال وخدم الجزائر بتفاني وصدق ووطنية بالغة. إذا كان لي أن أقول كلمة خفيفة في حقه، رجل مواقف ولا يتغير في مواقفه، ويدافع عن آرائه وعن مواقفه، وكان دائما واقفا مع الجزائر، كان وفيا لوطنه ودينه، ووفيا على الخصوص لمواقفه رحمة الله عليه، وأسكنه رب العالمين في فراديس الجنان، ورزق أهله ونحن جميعا الصبر الجميل، وشكرا لكم. السلام عليكم. كان هذا تصريح لعلي بنفليس اللي كما قلت وأشرت أنه جاي donc يعزي العائلة. Il est venu présenter ses condoléances à la famille du défunt.
اي انت اصغر شاب راك حاضر هنا، احكي لنا على عمي الخضر بورقعه. ربي يرحمه ان شاء الله، بيت بتوع السؤال ان شاء الله. ان شاء الله. دولة مدنية مش عسكرية كما قال هو، ما نكرهوش ان شاء الله. والله ما رانا حابسين. صحيت. باش تكاتيت مالا اسمع بارطاجيه في مغربي مرجع في راديو. ها؟ صديقي انا راني ربع صبايا بس كذا كي نزانت ومن بعد دائما اضروات كيجوا اضروات. ربي يحفظك ربي يحفظك. ونظن انه سنعيد بكم الاتصال بعد قليل، ولا في حالة ما فيه شيء جديد. دونك نعيد الخط الى محطة راديو فوالا. كان هذا زهير بركان معكم من منزل الفقيد الخضر بورقعه بحضرة.